بدأنا معاكم بالجزء التاني من الفيديو، وهنبدأ دلوقتي الخطوة الأخرانية في السطر اللي أنا بعمل فيها السلاسل بتاعتي 3 سلاسل، وبعمل منزلقة في السلسلة التالتة من العمود بتاعي. ببدأ بعد كده بطلع 3 سلاسل، 1 2 3، وبشتغل العمود اللي وراها 2 كده 2 عمود، 1 2 3. الخطوة اللي جاية بعمل فوق ال5 عواميد دي عواميد برضو 5، بس بين كل عمود وعمود سلسلة، عمود سلسلة، العمود اللي وراها سلسلة، العمود اللي وراه بشتغله، وبعدين سلسلة، العمود اللي وراه كمان بشتغله، بعدين سلسلة، العمود اللي وراه كمان الخامس بشتغله، بعدين 1 2 3. باجي اشتغل العمودين دول اللي على اليمين والشمال زي بعض، تمام. وبعدين انا بعمل 3 سلاسل 3، وبعدين باجي في ال3 سلاسل دول وباجي في النص وبعمل عمود بلفة، 3 سلاسل تاني 2 3، العمودين دول بشتغلهم بالشكل ده، وبعدين باجي 3 وباجي على العمود الاولاني من ال5 بعمل عمود سلسلة، العمود التاني سلسلة، العمود التالت سلسلة، العمود الرابع وبشتغله، بعدين سلسلة، والعمود الخامس بنفس الطريقة و3 سلاسل، وباجي في العمودين دول بشتغله بالشكل ده، والعمود التاني بشتغله، وبعدين 3 سلاسل، وفي النص هنا بعمل العمود بتاعي ودي زيادة برضو و3 سلاسل، والناحية التانية بشتغل العمودين، يعني فوق ال3 سلاسل بعمل عمود في النص، تمام. هنكمل مع بعض السطر بتاعي ونرجع تاني ليكم. كده انا خلصت الدور بتاعي، وبدأت اعمل في الدور الجديد. اشتغلت العمود 3 سلاسل وعمود، هشتغله دلوقتي اهو. بعدين عملت 3 سلاسل 2 3، جيت في ال3 سلاسل دول عملت غرزة حشو، وبعدين في ال3 سلاسل دول كمان عملت غرزة حشو، وعملت 3 سلاسل تاني غرزة حشو، وطلعت 3 سلاسل بعد كده، ودخلت في العواميد اللي هي على الجناب، وعملت اول عمود اشتغلته، تاني عمود بالشكل ده، وبعدين 3 سلاسل، وجيت بين ال3 سلاسل دول عملت في النص عمود و3 سلاسل، وسبت العمود، وفي النص ال3 سلاسل التانيين عملت بيهم عمود تاني و3 سلاسل، واشتغلت العمودين اللي في النص، ال3 سلاسل اللي في النص عملت عمود تاني، وبعدين 3 سلاسل اهي، بدل اتنين تحت كانوا 2 دلوقتي بقوا 3، اشتغلت العمودين بالشكل ده، العمود الاولاني وبعدين العمود التاني، 1 2 3 سلاسل، ودخلت في ال3 سلاسل الاولانيين عملت غرزة حشو و3 سلاسل، والتانيين كمان عملت غرزة حشو و3 سلاسل، وفي ال3 التانيين دول عملت غرزة حشو وعملت 3 سلاسل، وجيت على العمودين اللي في الجنب وعملت العمود الاولاني والعمود التاني، تمام. 3 سلاسل، وفي ال3 سلاسل اللي عملتهم دول قبل العمود في النص عملت عمود، بعدين عملت 3 سلاسل، وفي الفراغ اللي وراه التاني عملت عمود 3 سلاسل، في ال3 سلاسل دول برضو عملت عمود 3 سلاسل 2 3، وجيت هنا عملت غرزة حشو. نسيت انا كده، هنا نسيت العواميد يا جماعة، فهرجع تاني اشتغل العواميد، في غلطة هنا بس اكتشفتها بعد ما كملت بالشكل ده، لقيت في غلطة ان العواميد دي ما اشتغلتهاش،
اللي هي ايه الناحية الشمال. فهفكها دلوقتي اهي. فهشتغل 3 سلاسل دول، وبعدين اشتغل العواميد الاتنين دول اللي على الجناب. انا ما اشتغلتهمش قبل كده فبشتغلهم دلوقتي، واكمل 3 سلاسل. وبعدين في الفراغ هنا ال3 سلاسل دول عملت غرزة حشو بالشكل ده. ادي الشكل بتاعي بتاع السطر دوت. هكمل كل السطر وهرجع لكم تاني. دلوقتي كملته كل السطر بتاعي، وجيت انا قفلت اخر مرحلة ان انا عملت 1 2 3 3 سلاسل، وجيت في العمود عملت عمود ودخلت، يعني اشتغلت العمودين كده ودخلت. عملت السلاسل بتوعي وعملت في الفراغ الاولاني عمود، والفراغ التاني نفس الحكاية، قصدي عملت غرزة حشو، وبعدين اشتغلت العمودين، وبعدين 3 سلاسل، وعملت في الفراغ اللي قابلني هنا 3 سلاسل، عملت عمود 3 سلاسل، وبعدين في الفراغ التاني عملت عمود برضو 3 سلاسل، عمود برضو في النص هنا 3 سلاسل بعد كده، وعمود برضو 3 سلاسل، وجيت هنا اشتغلت العمودين اللي على الجناب. تمام، العمود الاولاني العمود التاني، وبعدين 3 سلاسل، وهشتغل بنفس الطريقة دي اهي. بصوا غرزة الحشو اهي اللي انا عملتها في النص في المروحة اللي في النص السنبلة دي اهي بالظبط كده، بقت غرزة واحدة. تمام اهي شكلها اهي. والشكل التاني هكمل انا السطر كله بنفس الطريقة، وهوريكم شكله عامل ازاي. انا كده كملته ووضحت معايا الكوستر وبان ازاي جماله. ما تقلقوش لو في ورورة او في حاجة زيادة بتلاقوها وانتوا بتشتغلوا، بعد كده الرسمة بتاعتي بتظبط معاكي لما بتكملي الشغل، ما تقلقيش خالص. تمام، اشتغلت الاتنين العمود دول اللي هم كل مرة بشتغلهم اشتغلتهم، عملت 3 سلاسل، وجيت هنا في غرزة دي عملت غرزة حشو في 3 سلاسل، وبعدين 3 سلاسل تاني، وفي نفس المكان عملت غرزة حشو 3 سلاسل، وبعدين اشتغلت العمودين. العمود الاولاني اشتغلته، وكملت على العمود التاني كمان اشتغلته، وعملت 3 سلاسل. سوري، احنا هنا بنعمل الخطوة التانية اللي بنشتغل 3 عمود في الفراغ الاولاني، وبشتغل فوق العمود عمود، وبعدين انا كده بنهي الخطوة 3 عواميد في الفراغ التاني، وبعدين فوق العمود اللي بيقابلني بعمل عمود. تمام، في الجزء اللي في النص بعمل 5 عمود، يعني في الفراغ اللي وراه اللي في النص بعمل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، وبعدين بشتغل العمود اللي عليه الدور. الفراغ اللي وراه بعمل 3 1 2 3، وبعدين بشتغل العمود، وبعدين بشتغل الفراغ اللي وراه 3 برضو 1 2 3، باجي هنا بشتغل العمودين اللي ايه على الجناب، 3 سلاسل، وفي غرزة ال3 سلاسل دول بعمل حشو 3 سلاسل تاني، وبنفس المكان بعمل حشو 3 سلاسل، وببدأ اعمل الايه العمودين اللي على الجناب اللي كل مرة بنعملهم. بعدين بدخل، سوري نسيت، فبدخل باخد العواميد عادي في الفراغ 1 2 3 عمود، بشتغل العمود اللي عليه الدور، وبعدين الفراغ التاني بعمل 3 عمود 1 2 3، وبشتغل العمود اللي قابلني بالشكل ده، وبعدين الفراغ اللي وراه بعمل 5 عمود 1 2 3 4
5 وبشتغل العمود الاساسي. وبعدين في الفراغ اللي ورا بعمل 3، 1 2 3، بشتغل العمود، الفراغ اللي ورا برضو 3 وبشتغل العمودين. بفضل بالشكل ده لغاية اخر السطر. تمام، فهمنا الفكرة. انا دلوقتي بشتغل بسرعة، لكن انت لو عايزة تبطئي الفيديو في الترس اللي فوق الفيديو على الناحية الشمال او على الناحية اليمين عندك، انا معرفش، فممكن تدوسي عليه وتلاقي سرعة التشغيل، تجيبي البطء سرعة التبطيء اللي انت عايزاها بتشتغليها. كملت السطر انا ووريتكم كده الشكل النهائي للكوستر بتاعي. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم والفكرة جديدة وسهلة عليكم. الفيديوهات حصري انا باخدها بباترونات وبشتغلها معاكم عشان اوريكم واجرب معاكم افكار جديدة وتبقى مميزة. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخرى، وانتوا معايا اللايك الجميل معايا وتعليق حلو منكم. مع السلامة.